السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ بخير، لاباس عليكم؟ ايوا الخوت والخواتات، جبت لكم واحد ال live ديال هيام ستار، نديرو معاها ال réaction. من طبيعة الحال هذا ال live كيبان ليا نقي، ما فيش تخسر الهضره. المهم مقديه وبخير وعلى خير، وما عرفت فين باغا تمشي لمراكش. هنا فين بونعاله غير كي المهم كيزيد هوك ولا هوك، كتبغي تمشي تقلب عليه. اجيو نشوفوا سباب عذابها وسباب مشاكلها. هما الرجال، طبعا هما الرجال. لوطيل في مراكش، نشد لوطيل في مراكش حيت ما عنديش العائله، ضروري غنشد لوطيل، غنشد لوطيل في الوطيلات ولا بدا منهم، هما اللي خرجوا عليها حتى هما. كون جمعات دوك الفليسات ديال الوطيلات وديال التسرفيح وديال حكا، كتقلب على المصروف ديال الدراري، وداكشي اللي كتخسري راه اكثر من المصروف ديال اللي غيعطيك هاد بونعاله. بونعاله راه يمشي للحبس وما يعطيكش المصروف. مراكش نقضي اغراضي. دابا البنات بلاتي نستف هادشي ونجي ندوي معاكم وقولوا لي شنو ندير. هنا راها مقديه ومشات، المهم مخليه ما مقديه، ولكن القناعة ما كايناش، وتقول الحمد لله وتقابل وليداتها. لا، خاصها تبقى تقلب على الرجال في لوطيلات. لوطيلات غادا تشد طوطيل على ود بونعاله، باش مشيت زعما تدعيه. لا اختي، المهم انا تقديت اليوم حيت تقديت لولادي باش امي طيب لهم وانا نمشي نقضي. هكاك باش امك طيب لهم وتمشي تقضي غراضك. واش من غرض؟ من نهار اللي عرفنا وهي كتقول لك غتمشي تقضي غرض، وشي غرض ما قداتو، بالعكس هي اللي تقضى فيها الغرض. ايه هاد الاخوان سمعتو، بقات متبعة الغرض والرجال، وغتمشي تدعي هذا وغتبقى هي اللي مقولبه، هي اللي قالت لك 10 المليون غتعطي لهذاك و10 المليون غتعطي للاخر، بوات الاولاد. ايوا شوفوا يا خوت الاقدار كيفاش دايرة، شوفوا الاقدار، شوفوا الاقدار كيفاش دايرة. علاش درت لكم هذا ال réaction مع هاد سميتو؟ باش تعرفوا اشنو كاين. المهم دوزو شوية، ندوزو قضية التقضيه. مخزون الفارغ، مخزون قالت لك يفاريها. البنات انا راه حاطه المسمن واتاي وكاسه بجلابيتها كتفطر. دابا انا حرت بلاتي اختي نقاد راسي، عرفتي راه لا ماكياج لا دوشت. يا ودي غادوي راكي زوينة كنتي وما خاصك حتى خير، راه غاد صارت هي اللي خرجت عليك، سوا الماكياج سوا ما الماكياج. المشكل ما كانش لا في الزين ولا في والو، كان في قلة العقل. دوشت قبيلة وخرجت، ولكن ما دايرة لا ماكياج لا والو، راه وجهي حالته. ما حالتوش. هضري. شوفي اختي انا ما خصنيش نشرب اتاي، ولكن علاش باغا تقولي ما عندكش باش تشري الحليب؟ راه هذيك التقضيه اللي حاطه قدامك راه على الحليب هو اللي الحاجة الوحيدة اللي خاصك. المسمن راه كيجي مع غير اتاي، داك الغالب الله. دابا ديما هي خصها تدعي انا عندي مشكل. شنو؟ انا ما عرفتش شنو غندير، واش نمشي للرباط؟ اييه. واش نمشي للرباط؟ اييه. ولا نمشي لمراكش؟ اش غديري في الرباط واش غديري في مراكش؟ تنخاف نمشي لمراكش اختي وما يديروا ليا والو ونضيع الوقت. ايوا قلت زعما نمشي لكازا نقاد شي امور. اييه. ونهبط للرباط. اييه باغا تدعي صحاب الرباط وصحاب مراكش. اش غديري في الرباط؟ الرباط باغا تمشي زعما قالت لك الرباط هو اللي غيقضيو لها الغرض فيه. هبط للرباط نديكلاري بديك المحكمة، واخا انا عارفه ما غاديش ولا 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 كانت باغا ديكلاري بالمحكمه. ايوا زيدكم هادي هادي تا هي زيد عليكم على البال، المحكمة كاملة باغا ديكلاري بها. وهادي دابا واش قولوا لي هادي دابا واش ما تستاهلش دوك السنين ولا لا؟ يحاسبوهم ما غاديش يتسوقوا ليهم، حيت ما يمكنش تمشي عند شي واحد وتقول ليه، ما يمكنش تمشي عند السلطة، ما يمكنش تمشي عند السلطة وتقول لهم تعدات عليا السلطة. الكلام. وباش عداو عليك هاد السلطة اش داروا لك مثلا؟ اش داروا لك هاد السلطة؟ حيت ما غاديش، فهمتي، ما غاديش يتسوقوا لك، لان هاد الشيء هذا خصو طبيعة الحال يدافع على هذا، حيت هو الخبارات. انا راه كنت باغا نوريكم عاد القضية زعما وراه هي كذا وكذا. الساعة دخلنا في الماضي، دخلنا في الماضي يلا هادي بغات في نفس المنصب، ما يمكنش انت غير مواطنه مقوده عليها حتى واحد ما تخسريش الهضرة، ما تخسريش الهضرة. ودابا القاضي بلي يشوف بحال هاد الفيديو هذا فيه هاد الكلام ما غاديش. هو كي جاتكم هذه كتحط الباطل على القضاة وعلى كل شيء. ساق لك الخبار. لهذا البنات قلت انا فكرت مع راسي. انا دايرة الدعوة دايرها في مراكش. وباغا نمشي للرباط. علاش باغا نمشي للرباط؟ باغا نديكلاري بديك المحكمة اللي في مراكش. الله اكبر، انا كيصحاب لي غتمشي ديكلاري بونعاله، ساعتي باغا ديكلاري بالمحكمه كاملة. واو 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 واو، زيدي قولي. ما دارت ليا والو، واخا انا عارفاهم ما غاديش يتسوقوا لي، ولكن باغا ندير مجهودي، ما عرفتش كاين. دابا هادشي دابا مخلطاهم ومجلطه ما يتسوقوش ليه. دابا هي كتهضر على بونعاله وفي نفس الوقت المحكمة حتى هي مدخلاها في الحساب. انا راه جالسة كترغف كتدغم ولا نهبط للرباط ندعيهم كاملين. هنا هادشي هذا غير كضحك على المتتبعين، ما كاين لا دعوه ولا والو. مني كتمشي للوطيل كتمشي، راكم عارفين اخبار فروسكم بلا ما نشرح بزاف. انا كتمشي مع راسات، المهم تفوج على قلبها، راكم عارفين شنو هي الحاجة هي اللي كتفوج بها بلا ما نشرحها. ايوا وعلاش عليك بهذا الشيء كامل؟ حتى الزغبيه حطيتي عليك بروفات اللي صيفطوك من وراء الشمس كي تيقولوا. هبط للرباط نقلب على، حيت الرباط العاصمة فيها جمعيات، فيها حقوق الانسان، فيها. ايوا الجمعيات راه كانوا كيجمعوا لك الحساب، ها هما جمعوه لك، قالت فيها جمعيات وفيها حقوق الانسان. انت دابا اش من حقوق الانسان خاصك؟ وانتيا الماكلة حداك والخير حداك، وهنا كانت ساكنة في واحد الدار على مزيناتها والفراش وكل شيء هو هذاك. ايوا علاش حقوق الانسان؟ مالكية شنو طاري لك؟ ضاربينك اللودن، محيدين لك نيفك، محيدين لك عينك، جالسة ما بك حتى شي حاجة. علاش هاد حقوق الانسان؟ اشنو واقع؟ كلشي تما ساكن الملك ديالنا ضروري. تما ساكن الملك ديالنا، الله ينصرو ويحفظو. وعلاش ما تقوليش الله ينصرو ويحفظو؟ هادشي ما عندكش في اللغة ديالك، الصواب ما كاينش. ضروري غتلقاي شي واحد اللي غينصفك، وانا تيبان ليا راه ما كاينش اللي غينصفك. المغرب راه ماشي هي والو، ما عندهاش الثقة كاع في هذا المغرب هذا. وتقول ها هي دابا مشات قالت حتى للرباط وكاين تما الملك ديالنا وكذا وكذا، الله يحفظو وينصرو. ايوا وقالت لك ما كاينش اللي غينصفك في الاخر. هولندا ولا امريكان غتمشي عندهم تقولي لهم بغيت ندير المتابعة لواحد. كنتي في هولندا ولا امريكان ما يعطلوكش شحال هذيك، راه دوك الوليدات حيدوهم وداروهم في، المهم توا مساكن يرتاحوا من داك الصداع ديالك، ما يخليوكش حتى لهاد الوقت. كرا قادو معاك شحال هادي القضية. هادي ما تسوقش ليا، ما عطانيش حقي. غنبداو يضحكوا عليك اللي قلت لهم هنا. كولي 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 المسمن. دابا كتاكلي شي مسمن تما، كتشربي شي اتاي سخون، كتاكلي بحال هادشي اللي كتقداي دابا ديك المكان اللي انتي فيه. عاودي لينا مهلا ينشفك. كتلقاي ال pâtisserie منين تشري المسمن ومنين تشري، عايد جبتي في البزطام وتعطي الولد سير جيب سير جيب سير جيب. باقا عايشه بحال هاد العيشة هادي هادوي. ايوا مزيان تعرفي الوقت اش فيها الفرق ما بين وبين. ايوا شنو كاين؟ مالك تدوري في عينيك؟ باغا نوض نصلي ما صليتش. يلا كنا في المحكمة وهذا ولينا في الصاله، حتى الصاله حتى هي مدخلاها في الافلام. غتنوض تصلي. ناري ما حطيتش النمرة، باش تعيطوا ليا تقولوا لي شنو ندير. يعيطوا لك دابا. شكون هادو دابا دوك اللي كتقولي لهم يعيطوا لك شنو ديري؟ دابا مشاو معاك لتم، اللي كنتي كتسناي منهم هما ينصحوك. دابا واش مشاو معاك لتما؟ واش وقفوا معاك؟ واش جراو معاك؟ واش خلاوك من خلاك الجلاك اللي كنتي كانت اخوتي معوله على هادو اللي كيديروا عندها مداخلات بواحد الطريقة غريبة سبحان الله، بحال وهي راه ما كتعرف حتى واحد فيهم، وكاين اللي كتعرفهم على فكرة، كاين اللي كتواصل معاهم، وكانت دايرة فيهم واحد الثقة وكتمشي لهم على هضرتهم، وعلى عندها واحد العقل في شكل سبحان الله. اصحاب القنوات لغضو عندي واحد الكلاب. ايوا شتي ذنوب صحاب القنوات فين وصلك، وماشي هما اللي كيكتبوا. هاد ذنوب صحاب القنوات راه هو اللي وصلك في دوك البلاصة، ماشي هما اللي كيكتبوا. كتبغي تلصقيها في صحاب القنوات، وهادشي كنت كنقول لك في داك الوقت. ايوا ذنوبنا ها هو تبعك حتى هو، قرات ذنوبنا دايا الصقعه. ما تيساليوش 4 سنين هما داخلين، اما تندويش معاكم. ايوا قادي راسك، ما قاديتيش راسك راه حنا بقينا كنهضروا، بطبيعة الحال غنهضروا، ودابا راه حنا كنبينوا للناس اش درتي وفي عيلك، وهانتي يعني الامور تغيرت، وداكشي اللي كنتي كتقولي حقك ما تحقق، صدقتي انتي اللي محقوقه، صدقتي انتي اللي واخدين لك هذوك الرجال اللي كتقولي عليهم باغاهم يعطوك مع المصروف ولا شنو، صدقوا هما اللي غياخدوا 10 المليون ولا، وخاصهم يديروا التنازل. واحد قال لك اسيدي دار التنازل بات الولد، هادشي اللي سمعت، واش كاين هادشي ولا لا؟ دار تنازل على ديك 10 المليون ولا الدعوة اللي داير بها، والاخر ما بغاش، هذاك ما يبغيش، هذاك هي ما صدق او لا هو حمق هذاك. يلا نكملوا. واصحاب القنوات الاعداء ديال هيام، اما كندويش. ها والله ما كانوا هما الاعداء ديالكم اصحاب القنوات، ها والله ما كانوا اصحاب القنوات، كنا كنقولوا لك داكشي اللي وقع دابا، هادشي اللي انتي فيه هو اللي كنا كنقولوا. اما هادوك اللي كتقولي عليهم حبابك وصحابك وكيديروا عندك مداخلات، هما اللي زرفوك، هما اللي زرفوك، هادوك اللي كانوا كيديروا عندك مداخلات وكيقولوا لك راك غزاله وراك هذا وراك كطلبي حقك وراك كذا وراك قولي اللي بغيتي والحرية التعبير وزيد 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 وزيد، هما اللي غرقوا لك السفينه. ايوا انا نقول لك اش كاين. معاكم نتوما كديروا راسكم ما كتنصحوني، نتوما تتسبوا وانا ما تندويش معاكم الكلام، خرجوا. ايوا شتي ذنوبنا، وكتقولي المشكل ماشي صحاب القنوات، هادوك غير الناس اللي كانوا كيدخلوا وكيقولوا لك، ايوا كتردينا حنا صحاب القنوات اللي كنقولوا لك. بحالكم تندوي مع les fans ديالي، ديروا غير نفس ديروا بحالكم. ايوا les fans ديالك راه وصلوك بلا ما نشرحوا بزاف، اش غنقول لك، الله يهديك الله يهديك، تخرجي مهديه وتعرفي عدوك من صديقك وتبدلي ال système وتغيري الاحوال ديالك وتمشي على جهدك، بحال دابا هادشي ديال الوطيلات اللي انت باغا تمشي كتسناي امك تجي باش تديك باش تقبط لك الدراري وتي تمشي للوطيل، مال هادوك الفلوس ما كنتي كديري ريال على ريال، و ما كاين غير الفلوس على الوطيل اخوتي كيخسروا فيه الناس على قد الحال، الوطيل راه زبالة الفلوس. كون راك غتخرجي دابا تخرجي لدويرتك، حتى الا قاعد تقبطي في الحبس دابا تي لا ديدي لا حب الملوك، ها انت غتشدي على والو في الاخر. دوك هذاك غيدي قالك 10 المليون والاخر 10 المليون، ايوا كنتي حطي يديك على مصاصتك وخرجي فيها. 4 سنين نتوما داخلين عندي تسبوني. وكتنضغ وكتاكل، ما مقتنعاش بديك الهضرة اللي كتقولها، كتقول عارفه ماشي صحاب القنوات هادوك. حاطه حداها مسمن وحاطه حداها اتاي، ايوا واش لاقيه داك المسمن واتاي تما ولا لا؟ خاصك تنوضي تصلي. يمكن الا صليت غيبان لي شنو ندير. هاكو الدور دوره وتقول لك خاصها تنوض تصلي، ايوا مدخله الصلاة حتى هي في التمثيلية. واش غنقول لك، اش غنقول لك، سيري سيري الله يهديك الله يهديك على راسك. ايوا ونتمناو هادشي يدير لك عقل، وتحياتي لكم ومع السلامة الخوت. هي راه ما غدعي حتى حد، غا كتهضر وصافي. هي راه بغات تمشي على l'hôtel، امها كتكذب على امها، كتقول لامها راني غادا لمراكش ندعي، راني هادي راني هادي، ولكن هي كتمشي على l'hôtel مع راسها تمغط، وراه كتكون دايرة live من l'hôtel، يعني ما كتمشي حتى شي قنت. ايوا تا كتبرد غدايدها وداكشي ديالها، وكتجي عاوتاني تبدا من جديد. وكانت من السيمانة للسيمانه، ما دوز حتى 15 يوم خاصها تمشي l'hôtel. الخبار فروسكم. يلا خليتكم على خير، مع السلامه. قلت العقل وما دير.